سلام غزالات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ اش كتعاودوا؟ كلشي مزيان؟ بخير هانيين ناشطين؟ اللهم لك الحمد. تنطل على الحباب الزينين، توحشكم بزاف، ونتمنى تكونوا نتوما يكون شعور متبادل. اش كتعاودوا؟ كلشي بخير مزيان هانيين ناشطين؟ اللهم لك الحمد. قلت علاش لا ما نطلش على البنات نشوفهم كي دايرين ولاباس عليكم اختي؟ واش كتعاودوا؟ كديرين مع الدراسه، مع الوليدات؟ غاديين مزيان؟ الميمات ديالي كي دايرين؟ لاباس عليكم حتى نتوما؟ اش كتعاودوا؟ الخوت، الحباب، الاخوات كاملين بخير هانيين؟ اللهم لك الحمد. المهم انا كنت كنصايب ال goûter، انا ما صورتش، ماشي ما صورتش، كنت كنصور وقلبت لقيت الفيديو ممسوح، هادشي اللي كاين فيه الاخر ديالو. المهم ما عليناش، قلت صافي مني ما لقيتش، قلت علاش لا غنطلع البنات نسول فيهم ونقول كي دايرين، لاباس عليكم؟ اللهم لك الحمد. وهانتوما مع الفيديو ان شاء الله يا ربي. المهم هو بانني سولت عليكم وشفتكم كي دايرين، هذا هو المهم، شي حاجة اخرى ماشي مهمه. المهم تكونوا كلكم بخير وعلى خير، كلكم مزيانين، كلكم راشقه لكم، هذا هو الربح من هذا الشيء كامل. ايوا هادشي اللي كاين المتتبعين. قلت علاش ما نتشاركش معكم. صايبت مسمنات ال goûter، عجينه وحده خرجت منها مسمنات هادو وهادو. شفت قرميشه، شوف كتجي فيهم واحد التقرميشه رائعه، كيجيو زوينين. ايوا قلت ندير للوليدات باش ياكلوا، باش يديروا ال goûter. كما عارفين كيجيو من l'école فيهم الجوع، حيت كيتغداو في المدرسة كيجيو فيهم الجوع، صافي كضروري خصنا نوجد لهم شي حاجة باش ياكلوها في العشيه. هذا مكان درت هاد المسمنات معمرين هادو، كيجيو زوينين فيهم واحد التقرميشه رائعة. ها هما كتجي فيهم واحد التقرميشه رائعة. وهذا مسمنات ديال المقله. هذا مكان قلت نطلع البنات ونسول فيهم ونقول لهم كي جاكم. نسول البنات، نسول بنينه، نسول في البنات كيتلفني. ماما ما تنساوش les likes و abonner وتفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد ديالي. هانتوما ولدي قال لكم ما تنساوش like و subscribe. المهم هادو درت فيهم غير شوية ديال الدجاج، ال verme الشعرية الثانية وبصله وخيط زواق، كتجي وكندير فيهم العطريه ديال الحوت، كيجيو رائعين، كيجيو زوينين وبنان. ها ولدي صغيور كيجيو زوينين بنان، عجبوك بزاف ولا شوية؟ بزاف. المرة الجاية ان شاء الله نشارك معكم الطريقة كيفاش، الطريقة ديال الحشوه ديالهم كيفاش كتجي. كتجيبهم واحد التقرميشه زوينة، العجينة ديالهم راه بسيطة ما فيها حتى شي حاجة، راه عجينه ديال المسمن عادية وصافي. هذا مكان. ايوا هذا هو الفيديو ديالنا ديال هذا النهار. نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير، وما تنساوش ليا les likes و abonner وتفعلوا و subscribe وتفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد ديالي ان شاء الله يا ربي. وخليكم مع الفيديو، كتبوا لي كومونتيرات علاش لا، كتبوا لي كومونتيرات علاش لا. بغيت نواكم الفيديو ماما. طيب وريك ماكلك طيب. يلا سمحوا الهضورات، واللي بغيتو شي موضوع معين قولوها ليا، علاش لا نتشاركوا مع بعضياتنا، علاش لا. انا بغيت ندير les lives، راكم عارفين جديدة في هذا المجال، ما فاهماش فيه مزيان، كنبغي ندير les lives وهذا باقا المهم ما عرفتش. خليكم مع الفيديو، ما تنساوش les likes وتابوناو les likes وتابوناو في قناتي البنات. الفيديو ديال ماما بالنسبة للبنات اللي جداد والقدام راه الدار داركم، مرحبا بكم، ونتمنى تكتبوا لي les likes و abonner وتفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد ديالي ان شاء الله يا ربي. وخليكم مع الفيديو ما تمشيو فين، و like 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 وتابوناو في قناتي، علاش لا القناة ديالنا تكبر. هذا بحال مولود صغير كنربيو فيه مجموعين. تفاعلوا مع القناة، ديروا لي like، كتبوا لي كومونتيرات، واخا غير وريدات واخا غير قليبات، علاش لا ما فيها باس، ما نخسروا والو. الا تفرجتي اختي حتى لهنا وركي على ديك البصيمه كما كيقولوا، وديري لختك ربيعة like و abonner وفعلي الجرس باش يوصلكم الجديد ديالي ان شاء الله. مازال غنتجمع معكم ونولي نتحدث معكم ان شاء الله. غير خفوا عليا شوية، عندي شي ظروف شوية مزيره، ما عنديش، ما كيكونش عندي الوقت الكافي مع الوليدات، راكم عارفين تيقراو ودي وجيب وهذا راه ماشي ساهل الحال. بحال عندي التربية، عندي 5 سنين راه بحال باقي عندي التربية، والله ما تنحك راسي. هذا مكان الحباب ديالي، تهلاو ليا في ريوسكم بزاف، ونتمنى نكون خفيفة على قلوبكم. المهم انا غتقول لي كندوي بزاف، ولكن راكم عارفين توحشكم شحال ما لقيتكم فيديوهات. اكيد غنرجع معكم روتينات قدام، البيع والشراء. خليكم مع الفيديو ما تمشيو فين. like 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 like.